احكي لنا عفيفة كيش كان كيش عفيفة كيش كان فيش طيارات جايه انا من بعد التربيه تاعتي باغي غير على الطلاب تاعي. ما جيت انه انا عندي واحد هاي شغل كورس عالي قاعد فيه عري انا صوتي ديري الطياره جات من ثم هبطت بالجناح تاعها بالجناح قاص ديريكت بالجناح ثم كي شعلت في الاخر هذاك تسمى خلاص ديك تربي وخلاص صوتي شاهدوا الحمد لله على ما تزواج